هذا مونتاج سوستراكتور. سوستراكتور كيدير لا سوستراكسيون، يعني كتكون عندك واحد لونطري، يعني كيدير في اس كتساوي واحد في ان باغ اكزومبل موان في دو، وكيضرب في واحد لا كونستون. ان امبليفيكاتور سوستراكتور. بالنسبه لونطري هنا غيكونوا يقدروا يكونوا بزاف، كيدير لا سوستراكسيون ديال دو طونسيون هنايا في 1 و في 2، يعني ما عندناش غير في او اونطري وحده، عندنا جوج في 1 و في 2. قلنا ايبسيلون كتساوي زيرو، يعني في بلس كتساوي في موان في المود لينيير. دابا في بلس هي لا طونسيون اللي كاين هنا، و في موان هي لا طونسيون اللي كاين هنا. هنايا باينه تقدر دير ديفيزور دو طونسيون، لان قلنا الكورون اللي داخل البلس ما كاينش، يعني عندك ريزيستونس بحال هكا وعندك ريزيستونس واحده اخرى بحال هكا، ما كاينش كورون داخل هذيك لا بورن بوزيتيف، يعني الكورون اللي غادي في R1 هو اللي غادي في R2، وهذه هي V2. نديرها بحال هكا باش تبان. عندك هنا ريزيستونس وهنا ريزيستونس، هنا ماس، وهنا عندك V2 هي لا طونسيون اللي كاينه هنا. وهنايا في هاد البوان كاينه لا بورن بلس، هنايا كاينه في بلس، هنا كاينه في بلس، وهادي R1 وهادي R2، يعني في بلس ديفيزور هي V2 fois R2 sur R1 plus R2. هادي في بلس. نشوفو في موان دابا. في موان عندنا دو طونسيون، طونسيون لهاد الجي و طونسيون لهاد الجي، يعني نقدرو نديرو مينمان. في موان هي V1 sur R1، لا طونسيون مع لا ريزيستونس ديالها، زائد VS sur R2 على 1 sur R1 plus 1 sur R2. غادي تساوي نوحد المقامات لتحت، غادي تبقى هنا R1 plus R2 sur R1 fois R2، والفوق R1 fois R2. هنا عندنا V1 مخليش ليها البلاصة، V1 fois R2 plus VS fois R1. غتمشي هادي مع هادي، غتبقى انا نكتبها باينة V1 fois R2 plus VS fois R1 على R1 plus R2. مزيان. هادي شناهي؟ هادي في موان، وقلنا في موان كتساوي في بلس، يعني هادي كتساوي هادي. غنكتبها هنا غتجي باينة. هنا عندنا V1 R2 plus VS R1 sur R1 plus R2 كتساوي V2 fois R2 sur R1 plus R2. ما نساوش بلي حنا بغينا نديرو VS en fonction de VE، في هاد الحالة هي V1 وهي V2. علاش كنقلبو؟ يعني غادي نخرجو VS. هنايا المقامات غادي يمشيو، غتولي عندك هادي كتساوي هادي، وغنجيبو هادي للجهة الأخرى، غتولي عندك VS R1 تساوي V2 R2 moins V1 R1 moins V1 R2. VS R1 كتساوي V2 R2 moins
V1 R2 moins V2 moins V1 R2. نكملو. هنا عندنا VS كتساوي، هنايا غنعملو ب R2 وغنديو R1 الجهة الأخرى، يعني هنا الفوق عندنا R2 عامل V2 moins V1 على R1. دونك ها هي هنا باش تبان مزيان، VS كتساوي R2 sur R1 عامل V2 moins V1. هنايا سوستراكتور، وهنا هداك ك ديال لامبليفيكاسيون.